بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. حبايبنا، موضوعنا اليوم هو عن التفاح، وخاصة التفاح الأخضر، الفاكهة السحرية. التفاح يعتبر واحدا من الفواكه الهامة في الوقاية والعلاج، وبالنسبة إلى طعمه فهو بين الحلو والحامض، وقد جاء في المثل العربي الشائع: تفاحة واحدة كل صباح تغنيك عن زيارة الطبيب. وللتفاح أصناف وألوان كثيرة، ورغم اشتراكها في العديد من الفوائد، ولكن سنتحدث عن مزايا التفاح الأخضر. إنه لا يفسد بسرعة، ويمكن أن يوضع في الثلاجة ولمدة قد تصل إلى 6 أشهر، وذلك من دون أن يفسد. وهو ينظف الأسنان ويقوي اللثة بفضل احتوائه على حامض الأوكساليك، ويحارب الآثار السيئة لمادة الكوليسترول الضار في الدم، والذي عادة ما يتجمع على جدران الأوعية الدموية في الجسم. وهو يخلص جسم الإنسان من السموم والأمراض، حيث ثبت بأن ثمرة التفاح لها خاصية مهاجمة البكتيريا الضارة والمساعدة على نمو البكتيريا النافعة في الأمعاء، وخصوصا في أثناء فترة تناول المضادات الحيوية. وهو أيضا يعالج نوبات الإمساك والإسهال الشديد، وهو مفيد جدا في الأمراض الالتهابية الحادة، وذلك لاحتواء القشور فيه على مادة البكتين، ويهدئ من نوبات السعال ويسهل إفراز البلغم. ويعتبر أيضا مضاد فعال لاحتمالات الإصابة بهشاشة العظام، وذلك لاحتوائه الكالسيوم وعلى عنصر البورون، وتناوله بانتظام يساعد على الوقاية وعلى تفتيت حصوات المرارة. ويحتوي كذلك على الألياف الغنية بالبكتيريا والتي تساعد على نضارة البشرة. والتفاح الأخضر غني جدا بالأحماض المقاومة للأمراض السرطانية، وهو يقوي من عمل الرئتين ويقلل من احتمالات سرطان الرئة. وهناك أسباب عديدة لتأكل تفاحة كل يوم، ومنها إمداد الجسم بالطاقة، فالتفاح سهل الأكل ولذيذ ويمدك بالطاقة من غير أن يحتوي على أي دهون. أيضا لصحة القلب، حيث تؤكد الأبحاث بأن التفاح يحتوي على مركبات تحارب الآثار السيئة لمادة الكوليسترول الذي يتجمع في شرايين الجسم. طبعا نتحدث عن التفاح بشكل عام، ولكن نخص التفاح الأخضر. أيضا لصحة الرئتين، حيث ثبت بأن أكل تفاحة واحدة يوميا يقوي عمل الرئتين ويقلل احتمالات سرطان الرئة. أيضا لصحة المعدة، لأنه يحتوي على 5 ألياف ضرورية لتنظيف الجهاز الهضمي. أيضا لصحة العظام، حيث يحتوي التفاح على مادة البورون، والتي تساعد في تقوية العظام وتقلل احتمالات الإصابة بداء هشاشة العظام. وأما عن بعض أهم استخدامات التفاح في العلاج، فهي: يستخدم لشد الصدر. إن استخدام تفاحة مقشرة ومهروسة جيدا ووضعها على الصدر ولمدة نصف ساعة على الأقل، يعني زي قناع، كل يوم، يمكن أن يساعد فعلا على شد الصدر ومنع التدلي والترهلات فيه. أيضا لعلاج التقيؤ، حيث ثبت بأن تناول كوب من عصير التفاح مع ملعقة من زيت الزيتون، وذلك قبل الأكل. أيضا يستعمل لتبييض وإزالة صفار الأسنان، وذلك يؤخذ من قشر التفاح وتدلك به الأسنان. أيضا يستعمل للروماتيزم وإدرار البول ولمعالجة داء النقرس. والطريقة: يغلى مقدار 30 جرام من قشر التفاح في حوالي ربع لتر من الماء ولمدة ربع ساعة، ويشرب من هذا المغلي وبمعدل 4 أقداح يوميا. طبعا هناك ملاحظة أن بعض أنواع التفاح عليها طبقة من الشمع، يجب إزالة طبقة الشمع أولا. أيضا لعلاج نوبات الإسهال، فإن خلط التفاح المبشور مع اللبن الرائب اللي هو لبن الزبادي يمكن أن يكون علاجا مساعدا للإسهال، فهو يعمل وبشكل فعال جدا على إنتاج البكتيريا النافعة والتي تحارب نوبات الإسهال وبشكل مذهل. وأما للتخفيف من نوبات السعال الحاد، حيث يمكن أن يؤكل التفاح الممزوج مع السكر الفضي، يسمى السكر الفضي أو سكر النبات، وبذور اليانسون. أدام الله عليكم الصحة والعافية، دمتم في حفظ الله ورعايته، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
حبايبنا، لا تنسوا الإعجاب بالفيديو والاشتراك في القناة تشجيعا لنا لنستمر بنشر المزيد إن شاء الله.